Bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment créer un fichier comptable à partir de Sage, sans comptabilité. Donc, on clique sur le Sage, كنمشيو للفيشي. Après, كنكليكيو على nouveau. هنا تيطلع لك واحد لا boîte de dialogue تيقول لك indiquer la raison sociale de votre société. هنا مطلوب منك تكتب السمية ديال الشركة. باغ اكزومبل نكتبوا اي سمية، ناخذ مثلا الملالي سوسيتي. هنا تيقول لك souhaitez-vous reprendre ces informations dans la fiche identification du dossier en cours de création. هنا كتخليها وي. بري كدير suivant كيطلع لك هنايا renseigne la fiche identification de la société. فوالا كتكتب هنايا السميه، هنايا لاكتيفيتي ديال لا سوسيتي. باغ اكزومبل حنا ناخذ مثلا كوميرس، لادريس مثلا سونتر فيل، باغ اكزومبل. فوالا هنايا لا فيل كازا، تقدروا نتوما ديروا اي مدينه. هنا كتشونجي كدير فوالا ماروك على حساب المدينه البلاد اللي انت فيها. من بعد هنا تقدر دير النمره ديال التليفون. فوالا ابري كدير سويفون. هنا كيطلع لك كيقول لك définition de l'exercice de la longueur du compte. Indiquez la date de début et de fin de votre exercice comptable. هنا اوتوماتيكمون هو كيطلع لك ou bien كيديتيكتي لا دات ديال ليكزيرسيس. تقدر لا سوسيتي تكون بدات مثلا من الموا 4 ولا من الموا 2، ولا تقدر تحددها لراسك. كتكليكي هنايا وكدير لا دات اللي بغيتي. فوالا هنا تيقول لك لي كونط جينيرو داير لك زيرو. حنا كنديرو نورمالمون لو بلان كونطابل ماروكان فيه 4 شيفر وكيتزادوا 4 الزيروات في اللوجيسيال ديال لا كونطابيليتي. كنديروه حنايا 8 هنايا. يا ابري كدير suivant. هنا تيقول لك identification de votre monnaie de tenue de compte. هنا خصك تحدد العمله ديال البلاد ديالك. حنا عندنا الدرهم، انا غنديرو ماد درهم ماروكان. ابري كدير suivant. هنا تيقول لك indiquer le nombre de décimal de la monnaie. هنا عندنا دو، يعني من هنا تيطلع لك سميتو هنايا عندنا دو. من بعد عندك هنا تيطلع لك تيانديكي لك هنايا بلاتي نشوفوا هاد هنا تيقول لك indiquer le nombre de décimal de la monnaie. نخليوها بحكا جوج. هنا تيقول لك لو سيبيراتور دو ديسيمال هو البوان. من بعد 3 مثلا عندنا 1000 تيعطيك من ورا الواحد دو فيرغول. ابخي لي ميلي عاوتاني هنا كيقول لك لو سيبيراتور دو ميلي. فوالا بعد كدير سويفون. هنا خصكم تنتبهوا مزيان. هنا تيقول لك souhaitez-vous créer votre fichier à partir du modèle standard. هنا خصك تكليكي على نو. لو بارامتراج سرا ديفيني مانيوالمون. علاش؟ باش تدخلوا البلان كونطابل ديال المغرب ماشي ديال فرنسا، حيت هو اوتوماتيكمون كيطلع لك بلان كونطابل ديال فرنسا. دونك خصك تدخلوا مانيوالمون. غنشوفوا في الفيديو اللي جاي ان شاء الله كيفاش نتيليشارجيو البلان كونطابل في سيج. صافي كدير سويفون. وهنا كدير باركوغي فين بغيتي تحط، فين بغيتي تنزل هاد او تحط هاد الفيشي في البيرو مثلا، ودير ليه لونون. فوالا الملالي سوسيتي. فوالا صافي كدير اونغيستري. كتمشي كتلقاه في البيرو عندك، كدير فان عفوا، بعد كتمشي كتلقاه. فوالا ها هو